بأبعاده، ولا يمكن إنكار هذا الجنس الأدبي أو تجاوزه أو التقليل من شأنه، كالجنس الأدبي أصبح له اليوم مفاعيله ومفاهيمه وأطره التجريبية والنظرية. فقد غدت القصة القصيرة جدا اليوم جنس أدبي اختزل القضايا الكبرى في عدة أسطر، مستخدما المخاطرة والصدمة والقفلة شديدة الإحكام. بين يدينا اليوم نقد جديد محرق ومحترف مع اختلاطات 4 في 6، قصص قصيرة جدا لخاصة إيمان المنتج. فالاختراقات هنا عدة في النفس، الوجدان، الجغرافيا والهوية. احتراقات مركبة مفجعة مزمنة للإنسان عموما وللإنسان العربي على وجه الخصوص. ودعونا في هذه العجالة أن نقف عند بعض نصوص هذه المجموعة. العتبات، لوحة الغلاف بتلك الألوان الموحية بالموت، بخريطة محترقة من كل الجهات، النار تحيط بها من كل جانب ومن كل مكان. حتى وإن خرج الإنسان المقيم في هذه الجغرافيا فإنه سيخرج إلى خريف الموت والذهاب. هي حبة الدواء والخبز والتعايش والعدالة والسلام. كما أن استدعاء نزار القباني في العتبات إعلان عن تمرد ورفض لواقع ليس هش فحسب بل جهنمي بكل صورته الكارثية المفجعة. نص الفاتحة، ما زال يقرأ الفاتحة على قدر لا نعرفه. فاتحة الكتاب تقرأ للخير، بركة، للتعبد، لكننا استهلكناها فقط للموت والنهايات. فبرغم أن الفاتحة مفاتها بداية الأشياء، لكنها اليوم عبارة عن طقس لا بد منه من طقوس الموت. نص طمع، بالإشارة إلى الطمع السياسي. بعد أن كانت الصحف المختلفة تملأ المكتبات والأكشاف قلنا أنه رأيه السياسي والفكري، أصبحنا اليوم لا نسمع إلا صوت واحد، لا نرى إلا وجه واحد، ولا نقرأ إلا خبر واحد. نص جنون، نص مغاير، فكرة مجنونة. فسر الجنون في هذا النص ومغايرته في غيرتها التي قلعت عيون المعجبات. نص أخير، نص مكارثي محمد بالأوجاع، فالحرب تحرق الأخوة الواحد تلو الآخر، ورغم ذلك فالأخ الأصغر يتعلم البندقية. فالنص محترق من الداخل، لم يعد بيد الجميع أطفأ نار الحرب بكل الكل ويرحب بها إلى مداها المجنون والعبثي. نص صبابة، امتاز هذا النص بالإيجاز الشديد والقفلة المحكمة. فمفاد هذا النص يقول إن وفاء الجدة كان أقوى من مرض الزهايمر الذي يهتك مركز الذاكرة، فالجدة لم تنسى اسم زوجها، وهنا دلالة على قيم الوفاء واحترام العشرة، ورغم أنها فقدت عمليات إدراكية مهمة. نص صلة، ابن أخو المريض الذي يعرف أن عمه في العناية المركزة إلا من جار عمه السابع. النص يعرض إلى أين وصلت علاقاتنا الاجتماعية، وأصبحنا في عالم متوحش أناني غريب جردنا من قيمنا الجميلة. نص أيضا، حفلة من الكلمات القليلة تعبر عن قضايا كبرى شغلت أنظمة وتحالفات عالمية. فالحزام الناسف يقود إلى حول العلم، هكذا صور جماعة الإسلام السياسي بشقيه السني والشيعي للشاب العاطل الفقير المسلوب أن الجنة ثمنها قتل الأبرياء. نص رفعت الجلسة صفحة 101، نص فيه تشابك كبير اعتمد على حوار يسرد بتكثيف للجفاف العاطفي للأسرة اليمنية. لم يعد الأب مصدر الأمان والأم مصدر الحنان للطفل، فالطفل فضل القاضي لأن حضنه بصدق وحنون طالما بحث عنه هذا الحضن في سنوات عمره الباكرة والمتعطشة للتشجيع والحب والدعم النفسي. وختاما قاصة إيمان وجدت لها موضع قدما بين كتاب القصة القصيرة جدا في اليمن، وأصبح لها موقف مما يدور حولها، وتجسد ذلك في جدليتها المختلفة، متخذة من الإيجاز والتكثيف والصدمة أدوات تقنية تدافع بها عن نصوصها وتسبر الأقوال لتحاكي احتراقاتنا على مستوى الوجدان والنفس والجغرافيا والهوية. فالاحتراق الداخلي مستبد وموغد يعيد نفسه مرارا في الذاكرة، والداخل النفسي والذات والهوية يذود بنا في الجنون والتلاشي شكرا.
قبل أن نسمع صوت إيمان حنسمع الصوت اللي نحب نسمعه دائما، الكلمات اللي دائما تكون مميزة. أستاذ محمد الغربي عن الاحترافات. طبعا هذا العقد باسمكم وله صغير، لانه احنا بنهديه العدو في بطنها يخرج بعد ايام. ايمان اصرت انها تكون اليوم بالرغم انه شهرها عشان تفهموا ايامها، بل ايامها، وهذا عظمه الانثى الخلاقه اللي تعطي للحياه الوجود وتعطيها المزيد من الجمال. تحيه لهذه الام الرائعه والجميله والمبدعه. البدايه احيي كتيبه زمار، معنا بيننا كتيبه وصلت من زمار داعمه لايمان. هذا الجمال وهذا الروعه والدعم الجميل، اضافه الى رئيس النادي هناك تشتي تلقي ايضا تحيه وتبارك لها، تسمحوا لها استاذ اين نبيها الله. ايوه نبيها تبارك لها. طبعا ايمان تعتقد انه نادي القصه هذا وحده وحق ذمر وحده، كتبت عضوة نادي القصه في ذمار وعضوة نادي القصه في صنعاء. لا، هو واحد، هذاك هو واحد، كان في تعز فرع وكان في مناطق فرع، ولذلك نبيها رئيسة الفرع فعليها ان تحيي. لا تنسى. فاليوم حاضرة. لا تحاكي. حاكي. حاكي كلمتين. حاكي. يلا تخابر. أسعد الله مساءكم وأوصلكم جميعا. مساء الخير إيمان المزيدي، مساء الإبداع، مساء مساء الألم. بداية نهنئ ونبارك للخاصة المتألقة إيمان المزيدي. الطالبة كلها مجموعتها الفكرة احترافات 4-6. اليوم نحن نقف أمام موهبة فردية لكاتبة تكتب بأسلوب متفرد وكاريزما فردية مميزة عن غيرها من الكتاب. إيمان المزيدي لحبها مذاق مختلف. تميزت بكتابة قصص مثيرة جدا. هذا النوع من الكتاب يقدر وجدها كاتب متمكن خاص يمتلك مفاتيح اللغة ويحسن التصميم بأسلوب ساخر ومتميز. تتميز بنهايات كتبها بالقتلة مدهشة تكسر توقع الآخرين. إيمان المزيدي قصة لا تدعي الكتابة، بل كاتبة مبدعة استطاعت ترويض الحد لتخلق منه عالم من الدهشة ولم يكن من فراغ. بالرغم من قصر عمرها الفردي إلا أنها استطاعت أن تصنع لها قصة مميزة عن غيرها. وزيادتها كاتبة طموحة لها مشاركات ليس على المستوى المحلي بل مشاركات في مسابقات عربية. فازت إيمان بالمراكز الأولى فيها، لذلك أتنبأ لها بمستقبل فردي وارد على المستوى المحلي والعربي وربما قريبا العالمي. أنا كنت أتمنى أن أكون حاضرة معك اليوم إيمان المزيدي، ولكن أنت تعرفي الظرف القاهر الذي أمر به، ولولا ذلك لكنت أول الحاضرين بجانبك. فتقبلي تهنئتي ومباركتك مرة أخرى وتهاني وتبريكات أعضاء نادي القصة بدمار. أتمنى لك التوفيق ومزيد من الألم والإبداع، وألف ألف مبروك إيمان المزيدي. طيب، طبعا علي احمد قاسم من ابو هذا يستحق تحيه لانه يقطع المسافات حبا بالادب. وانا بعتذر اليوم لريان لانه ريان حضر واعتقد هو كان يعتقد ان اليوم روايه.
وبعتذر للأستاذ أحمد قاسم أيضا فهم نفس الخبر، ولمياء الإرياني فهمت نفس الخبر، إنه اليوم كانت الرواية معنا الأسبوع القادم نقاش في الأصوات في الرواية أو الرواه في الرواية. فمن يريد أن يحضر على العين والرأس، فنيات من خصائص الرواية، ما فيش منصة، ما فيش كله يناقش كله يتحدث. اليوم معنا هذه الإنسانة الرائعة، وأتذكر أني كانت تعطيني نصوص عشان أنا أستاذ، وأرد عليها أقول لها الآن إحنا نتعلم منك، لأنك أنت بتكتبي الآن أحسن مننا. وتتذكر هذا الكلام، لأنها النص القصير جدا كثير يستسهلوه وكثير يكتبوه. وأنا أتذكر في المملكة المغربية في مصر في كثير من الكتاب يكتبوه واكتفوا بإصدار واحد. بقول له ليش؟ يقول لي ما عاد أكرر سواء الجانب الفني أو الجانب 100 نص لم أجد تكرار. أنا مع ثابت في بعضه يوحي بأنه يشبه، ولكن لا يوجد 100 نص كل نص قائم بذاته موضوعيا وفنيا. أنا أعرف المبدعة من حاجة واحدة، مبدعة تزوجت عادي تكتب ولا بطلت؟ كثير قبل الزواج يعني شغالة، لا ما تزوج طفيت، عدا قلة. في زوج ممتاز وراها. بس بالنسبة للدكتور النزيلي احنا عاوزين ذا الحين كل زوج انا تخيلت انه الدكتور هي تكتب وهو يدندن جنب راسها. بالله عليكم ايش من نعمة، ايش من عظمة، ايش من روعة، وعادي تشكرها هانا. والله لو انا لكنا على ركعتين. شكرا لك ايها الجميل. وانا بتقول من انطلع كان عندنا في ذبل والله ما تكتب هكذا، لا ما تزوجت ولا عرفنا السر الا اليوم. واليوم الاولي من زمان يقول لنا الاستاذ زاهر انه ما كذب الا احنا بعنا الدور السابع، لا ما تكسر. ايش من هذه؟ ايش من مشاكل؟ ما لي عين. للحين بيشتي من الرجال الطاقه قدامه ينبع، واللي من هذا تعلم زوجها والله ما نكتب ولا ندق دقه. الزملاء اللي تكلموا حقيقة الأمر اليوم ادهشوني بتناولهم النصوص القصيرة جدا، ادهشوني. الأستاذ علي أحمد قاسم، الأستاذ عبد الوهاب تبحر وجميل جدا، زينب أيضا مدهشة، ثابت القوطاري دائما ما يذهلنا، ياسمين يا الجمال يا ياسمين، اليوم تكلمتي وكأنك تنظري نقر عجيب. وريما اليوم كانت أكثر جودة، لأنه بعض الأوقات ريم تكون زي المرتبكة. فتاح كنا نتمنى أن يكون بيننا، ولكن الذي قرأت بشكل جميل ورائع. أنا بشكركم والله العظيم من الأعماق حقيقة الأمر، لأن أنا آخر واحد إيش أقول لكم. ما هي القصة القصيرة جدا؟ القصة القصيرة جدا شوفوا، هي قصة فيها حكاية وفيها شعر، يعني لغة، وفيها في نفس الوقت اللي هي النكتة اللي ذكرها أحمد قاسم، المفارقة. لأنه ليش نضحك عندما واحد يلقي نكتة؟ لا، بالمفارقة التضاد. ثم فيها الحكمة، تقرأ بعض النصوص مشبعة بالحكمة. فيها أيضا الوجد. فالنص القصير جدا يتماس مع هذه الأشياء. إن أغرق في الحكمة ما عادش قصة قصيرة جدا، صارت حكمة. وإن كتب شعر وابتعد عن القصة وما تماس مع البقية، فهذا الجنس هو مزج خليط زي البخور اللي يعرف جودته ويعرف كيف يطلعه ويمزج ويطلع بخور. اللهم صل على محمد. واللي بيستسهله، وإحنا بنقرأ في الفيسبوك بسم الله الرحمن الرحيم سقينا القلم كل يوم ولنا خبر. أنا ببارك لهدى لإيمان وبارك لنادية الكوكباني. ليش نادية الكوكباني؟ أصبحت الآن على وشك تكون أم لأبناء الأبناء، وتبدع وتتألق. نجابة حكيم، يعني أصبحت جدة ولو عادي زغنطوطة وعادي بتكتب. يعني أنا أقول للبنات، بناتنا وخواتنا الكبار ولا الصغار، اكتبين
ما يضر. إذا احتجزتي في البيت خلي متنفسك القراءة والكتابة. تعلمي من سكينة شجاع الدين، هذه الأستاذة الرائعة، هي مش بيننا اليوم، من أرياف اللي يا سلام عليك، يعني اللي هي دائما تكتب وتكتب، وقليلا سنحتفي بمجموعتها أو رغم يعني أن عليها من مسؤولية أسرية وعمل وشغل، لكنها تدهشنا كل يوم. أنا بتكلم على المتزوجات والمعولات. أما اللي عاد هذا أتمنى أن يكتبون ويستمرين. بتكلم أنا أيضا على أرياف. قرأنا قبل أيام الأرياف، وأنا كنت أظن أنه أرياف تكتب خيال زي اللي إحنا بنتخيله. قرأت في كتاب ما معنى الفانتازيا. اكتشفت انه يا استاذ عبد الوهاب اللي يكتب الفانتازيا او اللي يكتب فانتازيا انه كائن مش مثلنا. فيه ضخم. بما معنى الجن، حكايات الجن هذه من الفانتازيا، اللي يجي يقول لك والجن لقيتهم وفي البيت طلعت وفي البيت، وبيقول لك بيأكد لك لقيهم، هم مش موجودين ولا لقيهم ولا شيء، اشباح وما اشباح ومش عارف ايش. وانا بقرا حق هالروايه ذهلت لهذا العوالم العجيبة والغريبة لهذا فأنا كنت أعتقد بعض نصوص إيمان إنها فانتازيا. اتضح لي بأن الخيال اللي نقوله إحنا عن وعي شيء، والشيء اللي مصنوع داخلنا إحنا صناعة، يعني فيك في طبعك، هذا فانتازيا. فغريبة هذه الأيام أن يظهر من بيننا بعد يئست الساحة من الجنس الأنوثي في الإبداع زي ما ذكرتم، بيطافن واحدة بعد واحدة. الأستاذة أرياف بيننا؟ أيوة أرياف، أيوة أرياف تذهلنا. أنا كاتب قصة أو رواية 6 روايات، تصادف بأنها كتبت رواية كسرت الكل الذي إحنا أمامها ولو نفعل في السنة أساتذة، وتجاوزتنا برواية غير عادية. اليوم إيمان بهذا النصوص. أنا بقول إيمان بهذا النصوص هي ضمن 10 على مستوى اليمن. ايوه يعني ما اذا ما تكون الخامسه السابعه. يعني عندنا ابتسام القاسمي تكتب جيد، عندنا بنت الصباحي تكتب ممتاز، عندنا 3 4 يكتبوا ممتاز ذكور واناث. اثبتت بهذا النصوص مقدرتها ومعرفتها ماذا تعني النص. الجانب الثاني اللي بيكتب او بالذات الاناث، اياكن والاغراق في مساله المرأة ضحية والرجل جلاد وعليها ولا يوم الدين. لا ما يبعش في الأدب. لا اكتبي قصة عن مظلومة عن كذا، لكن لا تجعليها وهي لا. هذا اللي بتقروها انتم الآن، توجد ان المرأة ضحية وفي نفس الوقت جلادة، والرجل جلاد في نص آخر ضحية. لأنه لو دخلنا وتعمقنا في مسألة الضحية والجلاد لاكتشفتوا بأن الضحية هي جلاد في نفس الوقت، لأن هي اللي وصلت الجلاد لهذه المرحلة، هي باستكانتها بضعفها بمش عارف ايش هي اللي وصلت. إذا هي استمرأت الوضع وما ثارتش على زوجها ولا وعت أخوها ولا وعت أبوها، وظل هذا الوصاية أو هذا الوصاية. هذه النصوص عقلانية ورائعة. في بعض النصوص وأنا بقول لو ألغت يمكن 3 4 لقصر الوقت ما أشيش أدخل فيها، لو ألغت العنوان ما تفهموش النص. ايوه 3 4 يعني العنوان مفتاح النص. في بعض النصوص لا يمكن وانت في بدايته او في نصه رغم قصره انك تعرف ايش نهايته الا تصدمك بنهايته. صعب انك تعرف، يعني في قصص كثيره تخمن او او فيلم او مسلسل تخمن انه ايش نهايته، هذه لا قله ممكن تخمن، البقيه لا تدهشك وتذهلك. أنا بحييها وبرحمكم لأنه إحنا عندنا مركز ثار الهدرة نستعد من دحين لفجر وأكيد رحمة لكم. نشكركم وندعوكم الأسبوع القادم إلى هذا المكان. شكرا لكم. والله ما بيجي عندنا إلا اليوم. هذه مع السديش اليوم.
هذا الحين يعني زي علمنا الدندنة. والله ما تجي خطوان لسه باقي لنا فترة يا جماعة. تخيلي مستقبل الزوجة الذي أين أنت؟ لا ولا هي دندنة.